السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل العرب. إنني اليوم أخاطبكم بصراحة. أنتم غافلون عما يحدث في المسلمين بأرض تريبورا بالهند؟ أليسوا من المسلمين الذين ألقاه الله سبحانه وتعالى مسؤولية حفظ أعراضهم وكرامتهم عليكم؟ انظروا إليهم كيف إنهم يقتلون، وكيف تهدم مساجدهم، وكيف تحرق بيوتهم من قبل المعنفين المتطرفين المتشددين الهنديين الظالمين الديوسين. أيها العرب، عليكم النهضة من صباتكم، عليكم المبادرة إلى إعانة أولئك المسلمين المظلومين المضطهدين في الهند بأرض تريبورا، وإلا فانتظروا وتربصوا حتى يأتي الله بأمره.